ورحمة الله وبركاته. اليوم عندي جي ام سي سييرا فيها تفتفة. سيدا قال غير الأسلاك بتاعة الكويل وغير البلكات وغير الانجكترات بتاعة البنزين اللي تحت المانيفولد. اشتغلت زي شهر ورجعت الرتلة تاني. بفحص الكمبيوتر بيقول لي انه رقم 3 ما شغال، اللي هو 1 3 5 7. هنا 2 4 6 8. بدلت البلكات وعملت لهم تيستها شغالات. بدلت الكويلات شغالات، الأسلاك جوا شغالات، الكويل بيطلع كهرباء طبيعية. حاليا حنبدأ في كبس قياس كبس السلندرات الأربعة. ما فكيت هذا اصلا عاقل زي مؤلفينا ده. زي ما شايفين، زي ما قلنا ده 1 3 5 7 3. الكويل شغال، السلك شغال، البلاك شغال، الكبس كان قال لي. ففي الحاجة زي دي بنرجع شنو للمانيفولد. وطبعا العطل بقى واضح. لاحظتوا من الفيديو شنو قبل ما اتكلم؟ لاحظتوا الحاصل اللي هو مثلا 2 4 6 8 ما فيهم شيء. هنا 1 3 5 7. هنا في شنو؟ في تسريب. لاحظ 3 في تسريب. تسريب من وين؟ من الانجكتر. الحمد لله ماكينة سليمة. ده ليه شكله كده؟ زي ما شايفين ده رقم 3. تمام. مفترض يكون هنا ده السيل بتاع الكبس، في ربر بتكون قاعدة هنا. تمام. امسك كده، شايفين ده لونه كيف؟ ده لونه كيف؟ ده تهريب، ده كله تهريب. ده عادي، ده عادي، ده تهريب. في زول فك الانجكتر وما ركبه كويس. شايفين هنا يعني مشكلة بتاعت ربرات بس. الحمد لله. تعال امسكها انت. الانجكتر كان مشكلته شنو؟ الانجكتر السيل اللي هنا اتهرب. هسه ده سليم، ده سليم، ده سليم كويس. ده لونه شايفينه كيف اتحرق. الحريق بقى يجي وهو اتحرق، عنده كله اتحرق. ده ابيض، ده ابيض، ده ابيض، ده اتحرق. تمام. جبنا واحد جديد اصلي. هذا شايفينه جديد اصلي وكالة ب 300 ب 304 درهم. والشركة مدية شنو؟ انه انت لما دام فكيت الانجكشن ده مدياك انه تغير السيلات. هاي جايبين 1 2 3 4. هتدي ده سيله وده سيل وده خلاص مع السلامة برا، وتركب ده. شايفين؟ جايبين السيلات دي ليهم، وجاي معاه دي 4 حبات. دي هنا 1 2 3 4 5 6. جايب 5 6 مع انه هنا شنو؟ دي 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. نعمل شوية زيت عشان ما تتجرح. طبعا السيلات دي عندها تولز معينة، ولحد هسه انا ما وفرتها، بتيجي بامازون ان شاء الله. وهسه دي نبدا نركب. جاي معاه التيله دي برضو. البخاخات، وصلنا المسامير، وصلنا الفيش، وصلنا كل شيء، وصل البنزين. بنجرب كده لانه الملفظ بعدين بيقفل عليها. بنشوف هنا لو في تسريب ولا حاجه. يلا افتح سويتش بس. سامعين الطرمبه اللي في التانك ضخت للطرمبه دي. تمام. الطرمبه دي برضو بتطلع، يعني ما ضروري تدور ميكانيكيا. دي اسمها طرمبه الجي دي اي، الضغط العالي الهاي. ما ضروري يعني العربيه تكون مدور عشان تطلع، بتطلع. افتح سويتش واقفل تاني.
ما فتحت تاني. اقفل السويتش. ليه؟ لانه ما دورت ما حتفتح الطرمبة تاني. حفصصه على البطارية كويس وحوصله تاني. افتح سويتش، صوته تاني طلع كده. شنو؟ ملت الدنيا دي كلها بنزين. انا حجرب الحاجة دي كم مرة عشان مهما الواحد كان واثق من شغله، المراجعة زيها ما في. مراجعة بتغنيك من الغلط، لأنه الغلط وارد. مهما كان الواحد عنده خبرة، مهما كان عنده فهم، مهما كان عنده شهادات، وطبعا التوفيق من الله أهم شيء. المراجعة زيها ما في. المراجعة بتنهيك من الشكك، لأنك أنت لا فاكي هنا فاكي هناك كده فاكي تاني. ربنا يسهل إن شاء الله. يديكم العافية. دورنا زي ما شايفين كلهم زيرو.